وصفتنا لليوم لو بيج همبرجر بنينة ياسر، تكفي العائلة الكليكة، حاجة مرتوبة جديدة. اللي حاجته بالوصفة يقعدوا معايا للآخر. ما تنساوش تشتركوا في القناة. نمدو حليب، لهنا حليب سخون سخون بالقدا بالقدا، كيف ما تشوفوا. كيس بسم الله، عليه كيس ماء مش يشمع باش ناخو كيف ما هكا ملعقة باش نحطها على النار تبدا تذوب. هذه لها الفريرة متاع الحليب نحيوها ونخليوها في نفس الصحفة اللي ذوبنا فيها اللي سخنا فيها الحليب، نحطوها تذوب. هي بيت لهنا مع كيس الحليب وكيس الماء نحطو ساشي خميرة متاع خبز فيها 11 غرام، نخلطو هكا بالكدا. باش نزيد عليهم رشة متاع سكر نخلطوهم، وتوا هذوما نخليوهم في عقلهم يتخمروا يتفاعلوا مع بعضهم. معناتها بعد ما خلينا شوية وقت الخميرة مع الحليب تفاعلوا شوية مع بعضهم، نبداو نحطو في الفرينة متاعنا. بسم الله، نحطو هذاك الكاس الاولاني، نجيو نحطو عليهم ملعقة متاع ملح، هذه الزبدة نحطوها بعد ما ذوبناها. كاس الثاني متاع الفرينة، كاس الثالث متاع الفرينة، كاس الرابع، كاس الخامس، كاس السادس. بعد 6 كيسان فرينة نزيد عليهم بيضة عظمة. نتأكد بالكدا بالكدا من لو بلان دو طرافاي نتاعي، على خاطر باش نخلط توا بيديا وديريكتومون باش نحط على البلان دو طرافاي باش نعجنها. بعد مع زوز كيسان واحد حليب وواحد ماء. لهنا الحليب والماء تنجموا تغيروا فيهم، تحطوا كيس ونص ماء وشطر كيس حليب، تحطوا كيف ما اني كيس تحطوا زوز كيسان حليب، مش زوز كيسان ماء. لازمكم تحطوا شويه من الحليب على خاطر الحليب يخليها تكون متمخطه الاستيك اكثر. باهي معناتها لازمنا نحطوا كميه من الحليب، ما نربطكمش بكيس بالضبط، خاطر تنجم يكون وقتها مش موجود عندك وانتي شاهي باش تعمل، تنجم تحط حتى شويه. كيف العظمه لهنا نفس العمليه. العظمه راهي باش تعطي التمغيطه زاده كيفها كيف الحليب، الزوز يخليوها تتمخط لنا. باهي نورمالمون يكون الحكار نتاعي كيف ما هكا بالضبط، اما ديما نثبتو، تنجم تكون زايده تنجم تكون ناقصه. باهي توا بعد ما خلطتها جاتني كيف ما هكا العجينه نتاعي. لهنا قبل ما نزيدها اي حاجه نعجنها بالكدا بالكدا بيديا، هي يابسه راهي توا، اما نعجنها قبل كل شيء بالكدا بالكدا بيديا باش المكونات الكل يتخلطوا مع بعضهم. وكان فقت بها اللي هي باقي ناقصه وقتها نزيدها، مش ديريكتومون نزيدو باش ما تبدلناش برشا بعد رخوه. باهي لهنايا العجنه نتاعي عجنتها بالكدا بالكدا، عندي توا حكيت درجين نعجن فيها، انظروا كيفاش ولات. باهي تو هذيا باش نخليها ترتاح ما يقارب ربع ساعه، ماهوش باش خليها تتخمر، نحطها ترتاح على روحها كيف ما جيت هكا. بطبيعه الحال باش نغطيوها باش ما تشحناش، اما رانا باش نحطوها ترتاح مش تتخمر. باهي في الاثناء اللي العجينه نتاعي قاعده ترتاح، مديت 4 كعبات بطاطا متوسطين الحجم، قصيتهم كيما جيت حطيتهم في الطنجره، حطيت عليهم كيما ريتو مغرفه ملح
وهذوما نحطهم يتصمتوا على الماء على الغاز. باهي لهنا شوفوا بالحق عندي توا ما يقارب 4 دراج من اللي حطيتها، وشوفوا ما شاء الله عليها كيفاش بدات اللوحه تطلع. باهي لهنا باش نحي منها كابوره، زوز هذوما ساعه. شوفوا قداش طرات، معناتها المقادير اللي عطيتهم لكم خليهم كيما هكيكا مضبوطين بالضبط. به هذوما زوز هكاش نحطهم، هلا هذوكم وحدهم. لهنا نخرج العجينه بتاعي، نحيت منها زوز كعيبرات كيف ما هكا صغار باش نحطهم. وتوا العجينه باش ناخذها ونلمها هكا، نعملها كالكعبوره وتلمها قد ما انتي هكا تنجم تستويها. وبعد هذه تبسطها هكا وتولي بيدك تكعبر فيها. هذه تستوي من برا او نفس الطريقه من اللوطه من هنا نحاولوا نستويوها باش تتبسط لنا بالكدا بالكدا. التكعبير هذا باش ينقص منه قد ما نجمو كيف ما هكا. باهي لهنا بعد ما حطيناها العجينه نتاعنا وركحناها استويناها بسطناها بالكدا بالكدا، تو نحطها في الطاجين معناتها اللي باش نطيب فيه. لهنا خليت حاجتي بها تولي في الكبر هذا، ان شاء الله تولي في الكبر هذا. نمد شويه زيت ندهن باش ما يتتلصقليش بعد. ولهنا هذوك زوز كعبورات باش نحطهم وباش نغطي كيف ما هكا ونخليها تتخمر. وعلاش باش نغطيها؟ باش اول حاجه باش تتخمر بالكدا، وثاني حاجه باش حتى كي هي تبدا تطلع تحاول تطلع في الشكل هذايا، ما تفوتوش معناتها ما تفوتش برشا. وندهن دهنه زيت خفيفه هكا باش ما تلصقليش. ومن هنا زاده كيف كيف هي نغطيها ونخليها تتخمر على قليله ساعه من الزمان للطون اللي انا نبدا نحضر في الحشو نتاعي. ولهنايا حطيت شويه عود نخلط عليه شويه هروس حار، شويه تابل وكرويه، شويه فلفل اكحل، شويه بابريكا على اللون الاحمر المزيان، وبطبيعة الحال ملح حسب الرغبة. لهنايا بنتي تعاون فيها تحط معايا في الملح. وفي الاخر بالكل نزيدو شوبلور كما العادة حسب الرغبة. لهنا الشوبلور متاعنا يعاون انه اللحم متاعنا الهمبرجر تكون متماسكة ويابسة. لهنا عندي رطلحة مفروم باش نزيدو على الفحات متاعي والشوبلور ونكون خلطتهم هما قبل. هو توا ما علينا كان نعجنو بيدينا بالكدا بالكدا. لهنا بعد ما نعجنوها بالكدا بالكدا نخليوها بعض الوقت ترتاح، وبعد باش نبداو نشكلو فيها. باهي لهنا كيما تشوفوا حطيت هذوكم هكيكا، حاولت اني نبسطها قد ما نجم. ولهنا خذيت زوز كعبورات صغار نزيد كيف كيف نحطهم وحدهم فوالا. وتوا باش نبداو هذوما بعد باش نحطهم حتى هما في الفرن يطيبوا في الفور. لهنا البطاطا اللي حطيناها تتصمت سي بون تصمتت. باش نجيو نحطوا لها شويه ملح، شويه فلفل اكحل، لهنا شويه زعتر، رشه صغيره ابي به. وباش نحط لهنا شويه زيت. كنت نجم نحط زبده، ما نحبش نحط زبده باش ما المطعم ما يبعدش برشا على الفريت. بسم الله. وتوا هكا نرفسوها كلها مع بعضها باش المكونات كلهم يتخلطوا في بعضهم. وحاجتي بها تكون رطبه بالكدا بالكدا، مرفوسه مرفوسه. زدت خلطت بالكدا بسم الله.
ولهنا باش نبداو نشكلو لهنايا شويه بشويه، نحاولوا نطولوها باش نتحصلوا على الشكل اللي احنا حاجتنا بيه. قولكم فيهم هذوكم عملتهم هكاكا طويل، هذوكم قصيتهم هكا على 4 بعد ما صحليش قلت برا نعملهم كلهم طويل ميساج سي با غاف. ان شاء الله البطاطا ما تغشنيش خاطر ما فات ما عملتش الفريتات هذوما، المره هذه اول مره نعملهم، ان شاء الله ما يغشونيش معناتها ويكونوا مريقلين به. و توا مازال عندنا شنو مازال نكملوا الليتو، نكملوا طماطم، ونكملوا البصل جوست باش نقصوهم. توا باش نكتشفوا مع بعضنا كيفاش ساعه تخمرت. بسم الله ان شاء الله مريقله، هي واحده شويه استنوني. بسم الله بسم الله. هوبلا ما شاء الله ما شاء الله. به لهنا هاكم تشوفوا كيفاش تخمرت، طلعت معانا بالكدا بالكدا. به توا لهنا باش نمد عندي شويه عظم وحليب باش ندهن من الفوق. ديجا حليت الفرن تاعي راهو يسخن فوق ولوطه اعلى درجه، حليتها 230 معناتها ما جيت شويه جلجلان باش نحط هكا من الفوق بالجلجلان. فوالا وتوا نهزو الخبيزه نتاعنا في الفور. نشوفوا الخبز نتاعنا احضر، وتوا نخرجوه ديريكتومون نحطو اللحم مفروم. المفروم نتاعنا نحطوها كالعاده فوق ولوطه اقصى درجه. قولكم المحله صغار هي اما كومي. توا هذه زاده باش نخرجها وباش نحط البطاطا. باهي لهنا البطاطا نتاعي قبل ما نحطهم باش نرش عليهم هكا شويه فلفل اكحل، باش نرش عليهم شويه ملح، ونرش عليهم شويه زعتر. تحبوا تحطوا بابريكا، تحبوا تحطوا كركم، كيف ما تحبوا انتم وتشتهي به. وتو هذوما باش ندخلهم للفور. به تو باش نبداو في المونتاج نتاع اول حاجه باش نوريكم. شفتوا كيفاش غطيتها؟ ننصحكم ديما غطيو باش تبدا طريه. الخبز اي خبز طيبوه ننصحكم ديما غطيو. بسم الله ما شاء الله شقاولكم فيها ها روعه. به تو باش نبداو نقصو. بسم الله حاولوا قد ما نجموا باش نقصها قد سخونة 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 على الاخر. ما شاء الله اش قولكم ها. باهي توا نحطو الخضار هكاكا من الفوق. باهي اول حاجه باش نبدا بها لهنا عندي مايونيز. تو نحط لكم الرابط نتاع المايونيز تصنعوه في الدار وحدكم. هنا شوفوا اللحمه كيفاش خرجت ما شاء الله عليها زيادة. لنا التليفون تسكر ما صورت لكمش، اما كيما تعرفوا الناس الكل طبقات نتاع الهمبرجر مايونيز خس لحم طماطم بصل وفرomage. هذه الهمبرجر نتاعنا بعد ما حملنا لها المونتاج نتاعها كله. شوفوا الخبز محلاه طري يشرح. لهنا عملت دي ميني. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تجربوها، تكتبوا لي رايكم من لوطه في لي كومونتير.
وصحة وبالشفاء.